جده علي يوم الجمعة تك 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 بيروح على مزرعته الخضرا تك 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 عنده قطة اسمها شطة ولدت قطة وقطة وقطة وجده علي قطة تتنط تك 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 جده علي كمان بيحب تك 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 يلعب كده مع ريكس الكلب تك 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 ريكس يهب وهوبا يشد ويحب اللعب في وقت اللعب جوجو وشطة ونونو قطة لونها القشطة وتنزل لعب وجده علي قطة وكلب تك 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 جده علي يموت في البط تك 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 وعامل ليها بحيرة بط تك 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 البط يقوم يرقم من النوم يختص يعوم وآخر لعبه ريكس يهب وهوبا يشد ويحب اللعب نط اللعب نطة وشطة ونوضة ورطة لونها القشطة وتنزل لعب وجده علي قطة وكلب